السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أمين تبريد التكييف. إن شاء الله خالتي هاي ماشينة لافي ستار لايت تاع البارح اللي لقيناها، اللي كانت في حالة لا يرثى لها. هاكم تشوفوا فيها قدامكم. ها وفيها مارش وشتها مارش. كلها إسوراج موتور إسوراج. هاكم تشوفوا الحالة تاعها. ركبنا لها كلش تحت. كانت في حالة لا يرثى لها، ونجحت إن شاء الله نمودها، وبالبركة عليه. خل ما يروح يشتري وحدة يشتوى اليوم هذا الماشينة لافي راهي طالعة للسما. والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته.